السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. ان شاء الله هذه la vidéo تلقاكم كامل في احسن الاحوال. ديت معكم الروتين تاع نهار اليوم بقهوتي تاع الصباح، وهادو شي يقولوا هذا المقروض ولا القويرطات ولا لا ماشي قويرطات، كيف قويرطات، مقروض. ايا وشيرات راكم عارفين رانا مع التحضيرات تاع رمضان، شوية bricole شوية كان خاصني هذه نقطع منها شوية، قلت للزوج خدمها لي قبل ما نروح لدارنا. راكم عارفين انا دائما كي نبغي نروح للدار ولا لقتامي نخلي داري الله الله عليها، ليق حاجة ما نخليهاش حتى من نقضي زعما قضيان تاع يد الشرع، عاد باش نسهل ولا نروح لديك البلاصة اللي راني باغي نروح لها، باش كي نكمل الضيفه ونجي لداري نصيبها نقيق يا الله الله، ما يطيحليش ال moral. شغل كي ندخل ناشطة لداري ونزيد نكمل صويلحاتي. هنا شيرات ديتكم عند الوالدة، شوفوا واش لقيتها دير، لقيتها تصير في البركوكس، قالت لنا كي راكم جايين هي تفت لها الروحه، كانت هنا ميبساته ومكملاته وتصير فيه، قالت لنا باش نديروه للفطور. هذا الروتين شيرات متنوع داخل فيها، بديتها لكم بالحشا وكملتها لكم بالفطور وبواحد التحضيرات تاع رمضان، تما روتين متنوع. هنا دارت لنا ال flan، ربي يحفظها ويطول في عمرها ان شاء الله. مع اللي تلاقيت انا وخواتاتي، راكم عارفين صاي رمضان ان شاء الله يا ربي ما باقي لاش بزاف، تما الخرجه صاي ما كاش، تلهي بدارك وبعبادتك وبوليداتك وراكم عارفين الامور. قلت لكم في رمضان الخرجه قليله. هنا شيرات وجدت لنا الحشا الزيتون، هذا اللحم تاع ال dinde، هنا كان يفيض، راكم عارفين حباباتي، راكم عارفين. ربي يدومها لما ان شاء الله، وربي يخليها لنا تاج فوق ريساننا. وهذه هي حبيباتي. هنا الزيتون هذا كوين كانت تدوزن فيه، وريت لكم تما كي مرقناه، ماشي تقولوا لي لا ما راهش خاطر وما راهش. هنا شيرات هذا وين مرقناه عاد، راكم عارفين. وهنا الفطور هذا تاع الغدوه من داك دارت لنا البركوكس. شوفوا جا واحد البركوكس حلو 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 كي السكر، شهيتكم في الجنة. جا بركوكس ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يحفظها ان شاء الله. وشيرات قلنا مادامنا متلاقين زعما انا وخواتاتي وكاع مع اللي راكم عارفين، انا الام تاعي وحدها في الدار، كي شغل ما باقيش خواتاتي معاها. حنا شيرات متزوجين كاع الله يبارك، ربي يدوم هنانا ان شاء الله. هيا قلنا نوجدوا لها كمية تاع بوراك باش في رمضان ان شاء الله نسهلوا عليها الام. راكم عارفين الام كي تكون وحدها في الدار وكاع، قلت لكم رمضان الخرجه قليله تما كاع، الا روحنا نروحوا مور الفطور ولا ماكم عارفين. وجدنا لها هذه الكمية، شاركت معكم هذو المقتطفات حبيباتي على حسابها راكم عارفين. وهنا الاخت تاعي راهي تلوي فيه، ربي يحفظها ويطول في عمرها هي تاني ان شاء الله، وتعاوننا شوية هاك شوية هاك وكملنا صوالحنا، ربي يدومها نعمه يا رب ويحفظها من الزوال. وهذه هي، قلت نطلع لحباباتي بهذا الفيديو الخفيف الظريف، غير باش ما نغيبش عليكم وباش تطمنوا عليا. ليلى ام البنات اللي سقسيتي عليا تاع العاصمة، نقول لك ربي يحفظك وربي ينور دربك ان شاء الله. كل خطره مسكينه تفكرني وتسقسي عليا، ترسل لي تقول لي كيفاه ما بنتيش ام محمد، كيفاه ما بنتيش. هنا شيرات وريت لكم هادو المشتريات الخفاف، هادوك les porte-manger رانا بين تقاسموهم انا وخواتاتي والام تاعي، شينا ربعه واقيلا غادي ندو وحده وحده. هذه اللي قطروا فوقها تاع الماعين، وهادو اللصقات تاع الكوزينة راكم عارفينها، راهم les prix مكتوبين تما شيرات. ايا وهذه هي كما قالت لك، نحمدوا ربي ونشكروه. نقول لكم تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي، وعقوبه لكل عام ان شاء الله. هذه تاع ال potager شيرات تاني شابه علامة، حنا راكم عارفين نسا كونصيبو ما نحبسوش الشري. المهم وهنا هذا المقطع صورته لكم كي شورت من داري، كي جيت مشوره عطاتني الوالدة الرقاق. هيا تما كي وصلت للدار درت لهم غير المرقه تاعه وشوية سلاطه وصيهناتني ربي يحفظها ان شاء الله. تما الحشا ما خممت فيه ما والو، لقيته واجد، قلت لكم غير المرقه اللي طيبتها ودرت معاهم هذوك السلاطه. وهنا درت لهم شيرات salade de fruits فاني جات شابه علامة الله يبارك ما شاء الله. هيا وهذه هي الشيرات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير حباباتي، ونقول لكم الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله، ودمتم في رعاية الله وحفظه، ورمضان يجمعنا ان شاء الله بفيديوهات متنوعة. مع السلامة حبيباتي.